السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم زكريا بويشة. هذا الفيديو جديد من سلسلة توب ميثود اي توب ديال لي زيكزارسيس اللي بديتها ودرت الكونتينيتي، وكذلك بالنسبة الأولى باقتها وما كندير لهم سلسلة توب ميثود اللي كنقول لكم فيها التمارين المهمة والكلاسيكية ديال كل درس، وكذلك يعني علاش تركزوا الفقرات اللي مهمة في كل درس، وكذلك كنعطيكم سلسلة تمارين لي بيان سور تنقدر نحط كوريجي ديالها في لاباج اجي تفهم اكاديمي، قلبوا عليها في فيسبوك باش هكا يعني تستافدوا منها. كنحط لي سكرين شوت، وكذلك اللي بغى يشوف لا كوريجي سو فورم دو فيديو الى شكل فيديو، ما عليه الا ينضم لا بلاتفورم اجي تفهم اكاديمي ويشترك في العرض. غتلقاو المعلومات كامله في الديسكريبسيون. ولكن ما كتشوفوا هنايا في لا سيري يلاه حطيتها في لا بلاتفورم هي هذه. و المهم كاين دوطخ اكزرسيس من غير هادو ديال لا سيري. كاين لو كور، وهنايا لي زيكزرسيس كل فقره من الدرس لي زيكزرسيس ديالها، وعاد من بعد كاين لا سيري والكوريجي ديالها. كاين كوريجي ديال كلكو اكزرسيس. عاد نزيد ديال وحدين اخرين حيت هاد العام زدت تمارين اخرى، وبيان سو اغلبها التمارين هي من الكتاب المفيد. نبغي نقول لكم انه الناس اللي بغاو يشتركوا في العرض راه الثمن ديال العرض كينقص ب 200 درهم كل ما داز درس. يعني مثلا واحد داز الدرس ديال الكونتينيتي بغى يشترك في العرض، بغى يشترك في العرض في الدرس الثاني، فهو يقدر يحصل على داك الشيء اللي ما فيش كونتينيتي، وانما داك الشيء اللي وصل له وما بعده. فيمكن له يشترك في العرض زعما ما كيخلصش داك الشيء الاول اللي فاتو، وكذلك ما كيحصلش على داك الشيء اللي فاتو. الا كان بغاه فكنقدر نعطيلو. دونك بغيت نقول لكم هذه المعلومه بالخف باش ندوز للموضوع ديال الفيديو ديالي. وبيان سيغ راه كلكم عارفين، واغلبيه ديالكم عارفين انه كاين الدفع بالتقسيط. يعني ماشي بالضروره تخلص السنه كامله، وانما كتخلص تقدر تقسم داك الشيء على شهور. هادشي اللي كاين. نرجعوا للموضوع ديالنا. الدرس ديال لي سويت او المتتاليات هو امتداد للدرس ديال المتتاليات اللي كاين في السيزيام. نهضر على سيونس مات. علاش امتداد؟ لانهم في الاول كتعرفوا شنو هي متتاليه اولا، كتعرفوا انواع ديال المتتاليات، كتعرفوا كيفاش تخدموا بالمتتاليات، تبرهنوا خاصيات ودي زينيغاليتي، متفاوتات وعلاقات بين المتتاليات. تعرفتوا المتتاليه الهندسيه، المتتاليه الحسابيه، المتتاليه الترجعيه اون جينيرال. تعرفتوا على هاد الحوايج هادو. دونك في هاد السنه غنزيدو نعرفوا حوايج اخرين. غنعرفوا نهايه متتاليه، وغنعرفوا كيفاش نحسبوا لي ليميت ديال المتتاليات، وكذلك غنعرفوا دي كريتير دو كونفيرجونس اللي كيقولوا لنا واش دوك المتتاليات عندهم نهايه ومنتهيه او لا. دونك غادي نعرفوا بزاف ديال الحاجات جداد، واللي من اهمهم هو تعرف لي كريتير دو كونفيرجونس. فوقاش تكون واحد المتتاليه متقاربه او كونفيرجونت. تيورم دو جوندارم، لا كانت اون سويت croissante et majorée donc elle converge, décroissante et minorée elle converge. donc ça كيفاش تمونطري ان une suite est croissante et décroissante. هادشي تعلمته في السيزيام. كذلك تعرف تحسب لي صوم، حيت كاين دابا كاين اللي عنده مشكل مع لي صوم. غندير لكم فيديو خاص بلي صوم سيغما، كيفاش دوك لي صوم القواعد ديالهم. كاين اللي ما عندوش مع لي صوم حيت ما عارفهمش، اما هما راه ساهلين لي صوم ماشي شي حاجه. كذلك كاين واحد النوع ديال المتتاليات غتعرفوا عليه، هو دو سويت او متتاليتان متحاديتان. كنقول لهم دو سويت مشى ليا لو تيرم دو سويت. الله الا نسيت والله واش هو دابا. زعما عارف المصطلح عارفو مزيان وسالي سبحان الله. المهم كتكون اون سويت كرواسونت والاخرى ديكرواسونت، ف وحده كبر من الاخرى، وحده كرواسونت واخرى ديكرواسونت، فكيتلقاو في لا ميم ليميت كيسموا دي سويت ادجاسونت. انا تفكرت دي سويت ادجاسونت او متحاديتان ادجاسونت. دونك
هادو شي حوايج لا تعرفوا عليهم جدد، وخصكم تركزوا على التمارين اللي فيهم هاد الشيء هذا. ومن بعد ان شاء الله غتعرفوا على انواع جديده ديال المتتاليات. مثلا ملي غتقراو الدرس ديال لي زانتيغرال ولا التكامل، غتعرفوا على متتاليه معرفه بتكامل، ولكن كتطبقوا عليها داك الشيء اللي عرفتو ديجا على المتتاليات في الدرس ديال المتتاليات اللي غنشوفوه اليوم. دونك ندوز لا سيري ونهضر لكم عليها. بعدا باش تعرفوا هاد لا سيري راه دايرها ماشي كبدايه، يعني ماشي كالتمارين الاولى، وانما فيها تمارين افونسي. دونك قبل من هادو غنوريكم شنو داير في لا بلاتفورم. هانتوما في لا بلاتفورم داير قبل من انني نبدا في لا سيري هاي كاينه هنايا، شفتوها قبل منها كاين تمارين، اول تمارين ديال الحساب النهايات. نوريكم اون ديتاي باش تعرفوا على ايش تخدموا. واخا الناس اللي ما مشتركينش في لا بلاتفورم ماشي مشكل، يعني غتعرفوا شنو انواع ديال التمارين اللي تخدموا. تعرفوا بعدا تحسبوا اون ليميت باغ ديفينيسيون، هذه مهمه غير في الفروض صراحه، من بعد ما غاديش تحتاجوا شي حاجه اللي هي كثيره في داكشي. تعرفوا تخدموا عاوتاني تعرفوا تحسبوا لي ليميت ديال دي سويت خمسه اللي فيهم الاس فيه ان. هادشي ديجا تكونوا كتعرفوه. وكذلك تعرفوا لي سويت ريكورونت، تخدموا بلي سويت ريكورونت. وهنايا كتلاحظوا انني درت مصادر التقارب، لي كريتير دو كونفيرجونس هادو مهم بزاف. فكتشدوا شي متتاليه وتاطروها وتحددوا لا ليميت ديالها. هادو تمارين اللي هما بساط غير باش الواحد يطلق يديه. عاد ديك الساعه درت لا سيري اللي هي فيها الخدمه، فيها تمارين اللي هما افونسي. دونك من بعد المهم هادو تمارين اللي هما تقديميه. ولا انا درت لي سويت ادجاستون، درت لهم حتى هما دي زيكزارسيس لانهم مهمين بزاف. دونك عاد كاينه لا سيري هنايا سميتهم اكزارسيس افونسي. عاد كاينه لا سيري. دابا نهضروا على لا سيري اللي هي اللي صراحه التمارين اللي نوريكم في لا سيري هما اللي خصكم بحالهم زعما تركزوا عليهم صافي. دونك اول نوع ديال التمارين ديال لا سيري هو هذا النوع هذا. Pour toute n من n étoile, on considère la fonction fn définie sur R par. مثلا كيعطيك واحد السويت دو فونكسيون، يعني فونكسيون فيها n ديبون دو n. هادي نورمالمون راه ماشي غير فونكسيون وحده، وانما سويت دو فونكسيون. هادي كتحط بزاف في الوطنيه. هاد اللعيبه هادي بالضبط كتحط بزاف في الوطنيه. اون سويت دو فونكسيون، سيروا قلبوا الوطنيه تلقاو اف ان، عرفوا راه غتكون فيها لي سويت وبزاف ديال الحوايج. تخدموا لي فونكسيون لي سويت، ديريفابيليتي لي سويت كلشي تخدموا هنايا، تي في اي كلشي. دونك مثلا هنا قالك مونطري كو ليكواسيون اف ان دو اكس ايكال زيرو ادمي اون سوليسيون اونيك. المهم راه اللي بغى تيليشارجي هاد لا سيري غتلقاو اللين في الديسكريبسيون، يديكم البلاتفورم ومن تما غتيليشارجيو. قلت لكم هاد الاف ان دو اكس ايكال زيرو ادمي اون سوليسيون اونيك اكس ان دون لانترفال 0 1. هادي غديروا تيورم دو بيجيكسيون وغتبينوها، ياك كما تعلمتوا في الدرس ديال الكونتينيتي. فغتبينوا انه ليكواسيون اف ان دو اكس ايكال زيرو عندها اون سوليسيون اكس ان، وهاد اكس ان هي اون سويت اللي جينا نشوفو، لانه كل ما تفاري الان الاكس ان تتفاري. ومن بعد في لا دوزيام كيسيون مونطري كو لا سويت اكس ان ديكرواسونت. دو بي اون ديدوي كو لا سويت اي كونفيرجونس. هنا غتستعملوا لي كريتير دو كونفيرجونس. montrer que pour toute n من n étoile x n inférieur à 1 sur n déterminer la limite. هنا عاوتاني نستعملوا داك التيورم دو جوندارم ايتترا. دونك هذا اكزرسيس بسيط بالنسبه لي. بالنسبه لاكزرسيس 2 نشوف واش كيبان لكم مزيان. فوالا اكزرسيس 2 هو هذا التمرين راه واخدهم من المفيد. المهم اكزرسيس 2 عطاو عندنا اون سويت ريكورونت. شوفوا معايا اون سويت ريكورونت. غنبينو دي زينيغاليتي فيهم فالور ابسولو كيما كتشوفوا. عندنا الفا ان بيتا ان، هادو غيكونوا دي سويت ادجاسونت. دونك هنا كاينه النوسيون ديال لي سويت ادجاسونت، هاد الفا ان وبيتا ان. دونك قلت لكم وحده صغر من الاخرى، وحده كرواسونت اخرى ديكرواسونت. شفتوا كيفاش؟ دونك عاوتاني عندنا اون انيغاليتي مونطري، اونكادرومون وديتيرمينيو non encadrement. On va utiliser un encadrement pour déterminer un anti n.
ولا نديتيرمينو ان اونتي ان ابارتيغ دوكيل عندنا هاد لينيغاليتي. دونك لا ليميت ديال شي سويت، مثلا عندك شي سويت عندك عليها لونكادرومون، كيفاش تلقى لا ليميت ديالها؟ يعني خصك تلقى لونكادرومون ديال يو ان. تقنيات مهمه هنا كاينه، هادو بحال هاد التقنيات خصكم تكونوا عارفينهم، وبحال هاد التقنيات كيتحطوا في الفروض الى اخره. وانا جيت باش نشرحهم لكم، زعما نقول نعلمكم بهم، اما ليكسبليكاسيون ديالهم ان شاء الله كاينه ديجا في لا بلاتفورم، وغنزيد نكوريجي دوطخ اكزرسيس. او تاني هنايا كذلك سويت ريكيرونت، كاين داكشي ديال لي سوم بحال هاد الشكل، بحال دابا دا ناسيونال ديال 1998. فوالا. او تاني كاين هاد ليكزرسيس هذا، اكزرسيس 4. هذا ديجا كاين الكوريجي ديالو في فابور في اليوتيوب، تقدروا تلقاوه في اليوتيوب، ولا في لا بلاتفورم راه كاين. المهم في اليوتيوب غتلقاو هذا، قلبوا في لي سويت غتلقاو انه حاط هاد داير لايف وخدمت مع التلاميذ هاد ليكزرسيس هذا. فوالا دي زونكادرومون مونطري. اكزرسيس 5. هاد اكزرسيس 5 تا هو كيهضر على لي سويت ادجاسونت. دونك كما كتشوفوا تيب دي سويت كروازي. اكزرسيس 6 هو هذا، يهضر على لي سويت اللي هما نقدروا نقولوا ديفيني باغ اون فونكسيون. حيت كاين واحد النوع ديال لي سويت هو ان سويت ريكورونت ديفيني باغ اون فونكسيون. دونك انا اختاريت هاد لي زيكزارسيس باش هكا ماشي غير هما اللي كاينين في لا بلاتفورم، وانما هادي غير سيري زايده على داكشي درت العام اللي فات. دونك اما سويت ديفيني باغ اون فونكسيون حتى هي مهمه بزاف، وليكزارسيس الاخر هو اللي كيهضر عليها. يعني تعرفوا خصكم تعرفوا درسوا واحد متتاليه تكتب يو ان بلس 1 ايكالا اف دو يو ان معرفه بأون فونكسيون، فكتستغلوا لا مونوتوني لا كونتينيتي الرتابه والاتصال وداكشي ديال الخاصيات ديال الداله باش تدرسوا المتتاليه صافي. دونك هادشي صراحه مهم بزاف، فحاولوا تركزوا على هذا النوع ديال لي زيكزارسيس. وان شاء الله ما يكون غير الخير، وكنتمنى لكم حظ موفق، والسلام عليكم. اللي بغى اللين ديال التيليشارجمون غيلقاه في لا ديسكريبسيون، او يدخل لا بلاتفورم ويمشي لي سبيت ديال لي سيونس مات، وغادي يلقى تما واحد الكور وغيلقى فيه لا سيري، ولا يمشي تو سامبلومون اللين غيكليكي وصافي غيلقاه. نضموا لاباج اجي تفهم اكاديمي باش تستافدوا من دي كوريجي. نبقى نحطهم ان شاء الله سكرين شوتس، نبقى نحطهم ان شاء الله ديال لي كوريجي ان شاء الله، ديال دي كيسيون اللي هما في شكل صافي. السلام عليكم ورحمه الله.